الفيرما الاخرى نشوف نجي لهنا هذه والله عندي نهارات بين قوسين ما جيتهاش يلزمني ندور نهار كامل علاش عندي واش ما عنديش تفقد خدامتي تفقد كذا وتبارك الله فيهم عندي ولادي واقفين معايا. احنا مش لازم كل نربي الخيول خاصة انا اخوالي فرسان وخالي البري وخالي والناس وخالي القادر وخالي احمد ناس فرسان حقيقيين ومشى حتى لفرنسا يعني ثم امور معناها في الدم عندنا نحن الخيول في زلاس معناها كان يكون مرض دائما لازمك معناها لازمك عندك حصان عندك الخيل غرام الخيل كذا من اول الدنيا من اول التاريخ من الفتوحات الاسلاميه من اللي جات والخيول العربيه والخيول البربريه في تونس هنا والقيروان من القياده كانت هي مناره الاسلام الاولى وقياده الشمال الافريقي الكل في القيروان والخيول بقات احلى جلاس الخيل في الدم الخيل غنيه وغرام الخيل انا تمني في حاجه لو كان الاولاد ما يتعشوش ما عنديش مشكله اما الخيل تتعشى وعندي اخويا اكبر مني غرام مقبول بالخيل كذا الجواد تير البرني الام قرويه اللي من سلاله فافا من الخيول العربيه البربريه الممتازه والممتازه جدا نقولوا احنا من احسن سلاله في الجمهوريه التونسيه ثم خيول تتربى في تونس وثم برشا ناس تكسب كسابه خيل في التجروين في القفصه في تطاوين في قبلي ناس كسابه السواسي ثم الناس كل تكسب لكن ثم الاوريجين الاصل تو انت حتى الخيول اللي في الجمهوريه يربحوا من قفصه ولا بالكاد تلقاها اصول بالقيروان جده وامه مشري من قروان وان شاء الله ان شاء الله وزاره الفلاحه تلت لها وتعتني بالفلاحه بالخيول بمربي الخيول راه تعرف انت حصان هذاك الشيء لازمك علف وانترونور ممرض وجوكي ثم يمكن اكثر من 25,000 خيالي راهو في تونس والوزاره لو كانت تلهاه وتعتني بالخيول العربيه البربريه والخيول تشوف المردود لاني ثم ناس تخدم راهو قتال انت حصان هذاك يخدم ثلاثه من الناس ممرن جوكي انسان مش يوكلوا ويعلفوا الى جانب الفلاح مش يبيع القرط الفلاح مش يبيع الشير معناها على مثل الشعب يقول كل بل تاكلوا من ظهور بعضها القطاعات كل تاكلوا من بعضها احنا اولاد الباديه اولاد الريف من اللي يحل عينيه يحل عينيه في الفلاحه على جده وعلى ابوه ولا خاله ولا عمه وكل الناس بطبيعتنا فلاحه بطبيعتنا لكن انا والحمد لله مشيت للميدان الفن تعبت فيه تبربت فيه ضحيت فيه عندي 40 سنه تو لكن والحمد لله مانيش كيما ناس تم ناس الحمد لله ربي يهديهم كي خدموا ما خلوش تحت رؤوسهم انا والحمد لله من اول بطبيعتي بغرامي فلاحه ولد بادي ولد ريف كونت روحي في الفلاحة الحمد لله يا ربي وأما بنعمة ربك فحدث حتى أبنائي زرعت فيهم حب الفلاحة وحب الأرض لأن هي اللي فيها كل شيء إيش تحمل من أصايب ومن أوبئة وأمطار وهي تتحمل الأرض تعطينا خير كل شيء حاجة تزرعها يعدم كي يزرح إيدك ولا إيدي طبيب وتعالج إلا حاجة واحدة تزرعها تعطيك خير الأرض تزرعها تحرثها تعطيك الحمد لله يا ربي يعني الاراضي دي كل ما خليتهاش ما خليش الوالد شريتها من الفن انا الفن كسبت وظيفه كسبت الفن وكاني موظف الحمد لله نخدم عرفت كيفاش تخدمه صحيح الواحد في صغره في بداياته ضيع كذا لكن الحمد لله يا ربي فقنا على بكري وعملنا اراضي وعملنا فيرميات والحمد لله وعقارات والحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي لكن الفن هذا كله من الفن انا ما نجمش نغيب على الفلاحه فريسك يوميا
يوميا كوش رافق فترة المهرجانات والحفلات الخاصة في الصيف على غالب الواحد، ولكن ما نصبرش، يلزمني نتعدى حتى مروح الأربعة الخمسة بتاع الصباح من جهة، يلزمني ندخل الفير وندخل منه ونشوف واش تم واش تماش، وديما المراقبة حتى بالتليفون. احنا توا دي في القمح البيدي، هذا الشتل البيدي من الشتل القديمة والقديمة جدا، الشتلة بتاعنا التونسية اللي تتأقلم مع مناخنا واللي تتأقلم مع طبيعتنا، سواء ثم أمطار حتى القليل من الأمطار يكفيها. البارتي اللي كنا نشوفوا فيها الأولى ذيك قمح المحمودي، ذيك المغادي قمح المحمودي، هذايا القمح البيدي. وأنا بعد شغل هيك الشتل معناها قديمة، حب اللي معناها البذور القديمة جدا، كيفاش باش نعملها بالحبة وكذا تو تشوف، هذايا اسمه البيدي اللي كنا فيه الأول، هذاك المحمودي. بعد تنوريك القمح البسكري. حب تحية كبيرة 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 وربي ما تبصر بالساجري، الرجل الطيب، الرجل الخلوق، المناضل الزراعي الحقيقي، الأخ حسين الشتيوي، حسن الشتيوي اللي وفر لي الحبوب ذي وبارك الله فيه، رجل قدم وقاعد يقدم ويناضل من أجل البذور التونسية الأصيلة. أظوما أنا خديت بالخمسين كعبة بالأربعين بالثلاثين من أخويا حسن وبارك الله فيك، العام الجاي مش تكون أكثر. هذايا الهذبة، أنا قمح الهذبة هاي تعلق فوق 30 سبولة. هذايا العويجة، القمح العويجة ضيع على ياسر، وكعبة القمح تجي طويلة حمراء وتعويجك عجل، ثم برشا ناس باش نفرق بين العويجة والسبوع الجية. شو السبولة بتاعه تبارك الله، أنا مضب نور ريتو النوارة بتاعه تو، هذايا السبوع الجية. هذايا قمح الحميرة يغنوا عليه، بيدي ضربت الريم على الذرعانة الليلة عشانا بالله حمس لنا، ضربت قبل شق السحاري ونصوم يخبل، قمح الحميرة لا فرك لا سبل ويصعب على الحصاد في بدينا. هذه الشتل اللي وريك فيها راهي هذه الشتل الأصلية بتاعنا ومتأقلم مع المناخ بتاعنا، لا تخاف منها تسوس ولا تخاف منها وتقعد عام وعامين وخمس ست سنين في المطمور تمشي تطلع تظهر تلقاه. الفلاح هي الأم، الأرض هي الأم، الفلاح هي كل شيء في حياتي، تنفس نفس الفلاحة، نرغد فلاحة، الفلاحة هي